سلام الجو طلع الخجلة والجناح صرخ يا بنت علي زلالي تكبري يا زهرة أنا بتبدع السماحة أخذ إذنه وله خدر المجللة جو طير الخجلنا جناحه صرخ يا بنت علي سلامي تقبلي يا زهرة أنا بتبدع السماحة يا زينب نادي الإمام فؤاد النبي وانا مثله وامر النافذ علي ودي هي نجعل خدي فدن عليه يا آية من الصبر ما حد بعد الخدر ما حد بروب اليسر بنعمة تمشي تشوفي بالتروب دم ولا جاي يصب وعلى ظهر الهزيل يصيح يا حسين يا آية من الصبر ما عجب بعد الخدر ما على دروب اليسر بكرامة تمشي وتشوفي بالدروب دم ولا جاي يصب وعلى ظهر الهزيل يصيح يا حسين لفحت الوادي وليك الفاضي شب الفاضي ألف جمرة ويوم العاشر حلمك الناصر وفايز باشر من نصرة لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين إني يا ضر لك جني